في السادس من غشة 2025 أعلن الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون رسمياً تعليق الاتفاق الموقع سنة 2013 بين فرنسا والجزائر، الذي كان يستثني حاملي الجوازات الرسمية والدبلوماسية الجزائرية من شرط التأشيرة لدخول فرنسا. بهذه الخطوة، أغلقت فرنسا باب الامتيازات أمام المسؤولين الجزائريين، وبدأت بمراجعة شاملة لسياستها في منح التأشيرات للجزائريين، في ظل توترات متصاعدة بين باريس والجزائر حول قضايا ترحيل المهاجرين ومشاكل التعاون القنصلي. هذه الأزمة ليست وليدة اللحظة، بل تتراكم فوق سنوات من العلاقات المتوترة والمصالح المتضاربة، ما يجعل من هذا القرار ذروة تصعيد في علاقة معقدة ومتشابكة. سنحلل اليوم من زاوية مغربية موضوعية الخلفيات التاريخية والسياسية لهذه الأزمة، ونناقش تداعياتها والسيناريوهات المنتظرة. إيمانويل ماكرون اتخذ خطوة غير مسبوقة بتعليق الامتيازات التي كان يمنحها اتفاق 2013 للمسؤولين الجزائريين، على خلفية خلافات متفاقمة حول التعاون في إعادة المهاجرين غير النظاميين وقضايا دبلوماسية أخرى. الإجراء يعني أن المسؤولين الجزائريين سيحتاجون مستقبلاً إلى تأشيرة كباقي المواطنين، ولن يسمح بالدخول دون فحص مسبق. هذا التصعيد جاء بعد سلسلة قرارات سابقة. في ماي 2025 بدأت فرنسا بالفعل في رفض دخول بعض الدبلوماسيين الجزائريين بدون تأشيرة، ومع تطبيق قانون الهجرة الجديد لسنة 2024 تم تفعيل ما يسمى برافعة التأشيرات مقابل الإعادة، أي الضغط على الجزائر بتقليص التأشيرات ما لم تتعاون في استقبال مواطنيها المرحلين. فرنسا تهدد أيضاً بمراجعة اتفاق 1968 الذي يمنح امتيازات واسعة للجزائريين في الإقامة والتجمع العائلي، ما ينذر بتحول جذري في العلاقات. من منظور باريس، أسباب التصعيد متعددة. أولاً، هناك قضية سجن مواطنين فرنسيين ذوي أصل جزائري في الجزائر، مثل الكاتب بوعلم صنصال والصحفي كريستوف كليز، وما اعتبرته فرنسا أحكاماً تعسفية بدوافع سياسية. ثانياً، فرنسا تتهم الجزائر بوقف التعاون القنصلي ورفض استقبال مواطنيها المرفوضين في فرنسا، رغم وجود اتفاقات سابقة بهذا الشأن. ثالثاً، تشير باريس إلى أحداث أمنية خطيرة، مثل هجوم مولوز في فبراير 2025 الذي ارتكبه شخص جزائري كان ينبغي ترحيله لكن الجزائر لم تستقبله. رابعاً، التوترات الدبلوماسية تصاعدت بعد قرارات متبادلة بطرد دبلوماسيين من البلدين. إضافة لكل ذلك، هناك نزاعات أعمق تتعلق بملفات الذاكرة والتدخلات الاستخباراتية ومطالبات مالية بين البلدين. على الجانب الجزائري، كان الرد سريعاً. الجزائر رفضت رواية فرنسا واعتبرتها منحازة وغير دقيقة، وأعلنت من جانبها إلغاء الاتفاق بشكل كامل، معتبرة أنه جاء أساساً بمبادرة فرنسية في 2013. السلطات الجزائرية اتهمت فرنسا بانتهاك الأعراف الدبلوماسية، وهددت بتطبيق مبدأ المعاملة بالمثل وباللجوء للمؤسسات الدولية إذا استمر التصعيد. وفي الإعلام الجزائري، اتهمت فرنسا بإرسال عملاء أمنيين تحت غطاء دبلوماسي. وفي الشارع الجزائري، الأزمة انعكست على حياة المواطنين الذين يعيشون في فرنسا أو يتعاملون مع القنصليات. هناك تخوفات حقيقية من تعقيد الإجراءات القنصلية وزيادة الفجوة بين الشعبين. الأزمة الحالية ليست مفاجئة لمن يتابع تطورات العلاقات الفرنسية الجزائرية في الستة أشهر الأخيرة. بدأت التصعيدات مع قضية أميرة بوراوي في فبراير 2023، وتبعتها اعتقالات صنصال وغليز، ثم محاولة خطف معارض جزائري في فرنسا. تلتها إجراءات متبادلة لطرد الدبلوماسيين وتجميد تعيين قناصل جدد. خلال هذه الفترة، زادت القيود الفرنسية على التأشيرات الدبلوماسية، وأصبحت العلاقات شبه مشلولة.
وكل خطوة كانت تثير ردًا مقابلًا، حتى بلغت الأزمة ذروتها في غشة 2025 بالإعلان الرسمي من ماكرون وتعليق الامتيازات. أي تحليل لتوترات اليوم يستوجب العودة إلى الجذور التاريخية. علاقات فرنسا والجزائر مثقلة بإرث الاستعمار الذي بدأ عام 1830. مر بفترة استعمارية قاسية وحرب تحرير دموية انتهت باستقلال الجزائر سنة 1962. لم يتم تجاوز جراح الماضي، إذ لم تمنح الجزائر بعد اعترافا كاملا بجرائم الاستعمار، ولم تتحقق مصالحة ذاكرية حقيقية بين البلدين. ملفات الأرشيف والتجارب النووية في الصحراء وقضايا ممتلكات ثقافية وتاريخية ما زالت تثير الخلاف. كل أزمة سياسية جديدة تعيد إحياء الخطاب الاستعماري والذاكرة الجماعية، ما يعمق الفجوة ويصعب التفاهم. منذ الاستقلال، عاشت العلاقات بين باريس والجزائر على وقع أزمات متجددة ومصالح متشابكة. في السبعينيات، تميزت العلاقة بالصراع حول النفط والغاز، بينما في الثمانينيات والتسعينيات زادت مشاكل الهجرة، ودخلت العلاقات في فترات من القطيعة والتقارب بسبب قضايا الحرب الأهلية الجزائرية والإرهاب. محاولات بناء صداقة دائمة غالباً ما تصطدم بالتاريخ وبالمطالب الجزائرية بإدانة الاستعمار أو بالتجاذبات السياسية الفرنسية الداخلية. حتى المبادرات الرمزية التي أطلقها بعض الرؤساء الفرنسيين لم ترقى لمستوى تطلعات الجزائريين. هكذا، ظلت العلاقات رهينة الماضي، وكثيراً ما تستعمل قضايا الذاكرة وسيلة للتفاوض أو التصعيد. حوادث التأشيرات وسياق التنافس الإقليمي أضفت طابعاً جديداً على التوتر. في 2021 خفضت فرنسا عدد التأشيرات للجزائريين بنسبة 50% في محاولة للضغط بخصوص إعادة المهاجرين غير النظاميين. هذا القرار أثار غضباً واسعاً في الجزائر، وأيضاً في المغرب. لاحقاً، رغم محاولات التهدئة، استمر الجمود في ملفات الهجرة والتعاون الأمني. على المستوى الإقليمي، فرنسا تقف في موقف حرج بين الجزائر والمغرب، خصوصاً حول قضية الصحراء المغربية، ما يعمق الانقسامات. أما في إفريقيا جنوب الصحراء، فإن تقلص الدور الفرنسي لصالح قوى جديدة كروسيا والصين، وتنامي الطموح الجزائري للانضمام إلى مجموعة البريكس، كلها عوامل تؤثر على توازن القوى وتزيد من تعقيد العلاقات. تعليق اتفاقية 2013 له تداعيات عملية مباشرة. المسؤولون الجزائريون سيفقدون سهولة التنقل إلى فرنسا، وفرنسا تنوي التنسيق مع دول شنغن لفرض قيود أوسع. الجزائر سترد بالمثل، وقد تصعب دخول الفرنسيين إلى أراضيها. على مستوى المواطنين، قد تزداد معاناة أفراد الجالية الجزائرية في فرنسا مع تعقيد الإجراءات القنصلية وتأخر الوثائق. إذا قررت فرنسا مستقبلاً مراجعة اتفاقية 1968، فقد يتأثر آلاف الطلبة والعاملين وأسرهم. في الاقتصاد، قد تؤدي الأزمة إلى تقليص التبادل التجاري وتفضيل الجزائر شركاء آخرين على حساب الشركات الفرنسية. المتابعة الدولية للأزمة حثيثة. الشركاء الأوروبيون يراقبون بحذر، خاصة وأن أي تصعيد يؤثر على سياسات الهجرة الجماعية. الجزائر تملك أوراق ضغط مثل الغاز والشراكات التجارية مع إيطاليا وألمانيا. من جهة أخرى، الولايات المتحدة لا ترغب في انزلاق الجزائر بعيداً عن الفلك الغربي. قد تظهر وساطات أوروبية أو خليجية إذا تطورت الأزمة أكثر. من جانب ماكرون، هناك استعداد للحوار المشروط بعودة التعاون القنصلي، بينما الجزائر تضع كرامتها الوطنية أولاً. السيناريو الأقرب هو استمرار الجمود مع إمكانية تسوية جزئية عبر تنازلات متبادلة في ملفات مثل إعادة المرحلين أو تفعيل القنصليات. أما السيناريو الأسوأ فهو قطيعة طويلة الأمد وتقلص نفوذ فرنسا في المنطقة. في النهاية،
الأزمة الراهنة بين فرنسا والجزائر تؤكد هشاشة العلاقة رغم 6 عقود من الاستقلال. تعليق اتفاقية التأشيرات ليس مجرد إجراء إداري بل رمز لتحول عميق في ميزان القوة والتوقعات المتبادلة. من منظور مغربي، الخطوة الفرنسية يمكن فهمها كرد فعل على تصلب النظام الجزائري، لكنها أيضاً مؤشر على أن علاقات ما بعد الاستعمار لم تصل بعد إلى مرحلة شراكة متوازنة بين جميع الأطراف المعنية. المهم أن لا يدفع المواطنون ثمن هذه المناورات السياسية. يبقى الأمل في عودة الحوار العقلاني من أجل مصلحة المنطقة ومستقبل شعوبها. نرحب بتفاعلاتكم وآرائكم حول هذه الأزمة المعقدة. إلى لقاء قريب في تحليل جديد.